نحبك تفهمني يا سامي، انا راني بديت نكبر سورتو على مستقبلك، ماذا بيا تشوف بنت الحلال ونفرح بيك. تبارك الله عليك، ما ناقصك شيء، tu as tout. دارك، tu es pas né de ton travail, il n'y a pas de raison. شطحت ردحت صرفت كيما حبيت، العمر يجرى بعد ما تلقى كان مرتك ووليداتك. نلقاك انت زاده، سي لو بلوز امبورطون. انا مانيش نقعد لك، يجي نهار نمشي على روحي، هنيني عايش ولدي. Moi, je comprends pas les gens اللي ما يفهموش في la mode. C'est pour moi très important, hein. راني نهار كامل نتفرج في فاشن مانيش خالطة. Non, végétarien, طنيخ وسلاد. Sinon, باش مغرومة. J'adore voyager. Paris, Milan et surtout Londres. Période solde, je m'éclate على الآخر. هوني الحوايج كابالي اون بلوس غاليين على الاخر. شفت البنات كيفاش تلبس كلهم كيف كيف. Franchement, elles sont trop vulgaires. Sinon, à part ça. Vraiment, je suis débordée. ماك تعرف لي كاستينغ لي ديفيلي اون بلوس انا نقعد نستناو لي كليون يجيو مخر. هذيك علاش شاك ويكاند نمشي تناسو باش نرتاح. سامحني، تعرف الطياب؟ الطيب انت تاع الاكس 5 مول البانليو بيان سور نعرفو. وانت فيها ليبرتي دو لا فام، عاجبك السيستم اللي عايشين فيه، تي قانون برا، اما المونتاليتي يجيب ربي، تي المراه ما عادش تنجم تقعد في القهوه وحدها. انت جرب حط روحك في بلاصتنا واخرج للشارع، انت وتشوف حتى لو كان تبدا مقرطس من راسك لساقيك يسمعوك وسخ ذيك. ميرسي. اون بلوس يحبوك تعرس وبيان سور تحبل برا، عاد قاسي 9 شهور حبيله وحم ودوخه وردين. استنى مزيان، وبعد هذا الكل لازمك تتحصر في الدار، تقمط وترضع في الصغيرات وبرا، عاد هذا كل باش يرضى عليك سيدي. بربي قول لي اسكو تو تروف كو سي نورمال؟ مي اسكو تو تروف كو سي نورمال؟ وبعد يقولك شبيك ماكش مزينه، شبيك ماكش مريقله، وشبيك ماكش في فورمه، ولي ما عادش يغزر لك برا. انا نتحصر في الدار نبونش في سيدي هوت ماشق البرا. مسكين. تصور هذه لا خاتم تاع فيانساي ب4 ملايين، حتى كان جو سوبار مسكينه هذا اللي فيها ام دافير. انا كان نعمل هيلي نلوح له الخاتم على وجهه، مسكينه شكون هذه الانتوراج نتاعها بربي. ما عندكش شامبانيا؟ نو تي هو مون اكس فيانساي. بون هو الحق ما قصرش، هذا خاتم ديامون يقتل، اي افيك سا بطلت منه. طلعش عمل ياسمين جاني في سافلونتون جايب لينا ورا، واش يقول لي جويو سافلونتون زيستي. طب انا ما كان وارب ربي شو يقولوا علي صحابي. وي سافا وينك؟ الحمد لله لاباس، هاني نتعشى. تعرف البارح فاتتك شي فتارية 5 تاع الصباح. واه تشي مولاني فتا دادو اللي معاودة لي بواترين بتاعها، تي هاوك عاملة فيها باميلا. تعرف نيمو البارح زوز باب شامباني حليناهم، قلت لها دوجنا بيه لعبة في البيسين. حقا ما حكيتلكش على التحفة اللي جاي مع سلمى. سليم avec un charme mais نمشي لباريس je ne plus de nouvelles. ما وريت دغني غمو مع طفلة.
سالك سليمة مع طفلة. Bah oui, la main de la main aussi. vraiment ما عادش تفهم شي في هالبلاد. سامية ممكن اسمعي. Bien sûr. Tu n'as pas changé, hein? Tu trouves أما انت قداش بدلت. Ah bon? بالباهي ولا بالخايب؟ انت شقولك؟ بيان سور بالباهي. وانت اش عملت في حكاية الغطور ديفينيتيف؟ وقيت نو قداش الواحد باش يقعد غريب لازم تلقى لي كلامك ونعمل فامي هذاك. سي انكرويابل فرد كلمة يوم. او ابروبو لازمني نتعدى ونسال على الفيونساي بتاعي. فيونساي؟ يا اخي ما في بالك ما قلتلكش خديجه اختك باوي لازمني نعمل حاجه.